الرحمن الرحيم. دائما تصحيح سلسلة تمارين درس أهمية القياس في الكيمياء. وصلنا الآن للتمرين 9 من السلسلة الوطنية ديال كتقول: تمثل الوثيقة جانبه، هي مثلتها السبورة، جزءا من اللصيقة التي تحملها قارورة ماء معدني معين. أولا اكتب صيغ الأيونات المدرجة على اللصيقة. إذا عندي هنا مجموعة الأنواع الكيميائية ولا أيونات اللي كاينة في هذا المشروب الغازي. إذا عندنا بيكربونات، عندنا سلفات، عندنا كلوريور، نيترات، فلور، الكالسيوم، مغنيسيوم، بوتاسيوم والصوديوم. إذا هاد الأيونات هادي غنحاولو نعطيو الصيغة ديالها، مثلا ام جي دو بلس ولا ان ا بلس ولا. إذا غادي نشوف يمكننا نستعملو هنا بجدول الترتيب الدوري اللي عندنا. إذا بالنسبة للكلوريور، يعني هو الأيون اللي كيجي من الكلور هنا. إذا الكلور كما شفتو في السنة الماضية البنية الإلكترونية في الطبقة الخارجية عنده 7 إلكترونات، لأن جا في الدورة السابعة من جدول الترتيب الدوري المختصر، يعني كيخصو يكتسب الإلكترون باش يحقق القاعدة الثمانية. إذا نبداو هنايا مثلا بيكربونات، هذا السلفات. السلفات هو الكبريتات، هو أيون الكبريتات. إذا عندنا الكلوريور، النيترات. النيترات هو داك الأيون اللي كنتو كتكتبو به على أيونات أجي بلس. نيترات. فلور جاي من الفلور. الكالسيوم، المغنيسيوم، بوتاسيوم، والصوديوم. بالنسبة للصوديوم كتعرفوه هو Na بلس. أيون الصوديوم هو Na بلس، وأيون ديال البوتاسيوم هو K بلس. البوتاسيوم هو K، عنده إلكترون واحد في الطبقة الخارجية كتخلص منه كتحولها عند K بلس. المغنيسيوم جا في المجموعة الثانية، عنده جوج إلكترونات في الطبقة الخارجية كيفقدهم كيتحولها عند Mg دو بلس. هنا الكالسيوم هو Ca دو بلس، لأن هو كيجي في المجموعة الثانية. الفليور كيجي في المجموعة السابعة، إذا عطينا أيون سالب اف موان. الكلوريور حتى هو يجي عطينا سالب موان. السلفات هذا هو أيون كبريتات اس او 4 دو موان. شفتو في داك الكبريتات النحاس اللامائي سي او بلس اس او 4 دو موان. والبيكربونات هو سي او 3 دو موان. كتسمى ثنائي كربونات. إذا هذه الصيغ ديال الأيونات تقدروا تستعملوا، ماشي ضروري تكونوا حافظينهم، تقدروا تستعملوا كما قلت جدول الترتيب الدوري. ثانيا قالك احسب التركيز المولي، لأن هذا القيم اللي عندنا هنا بالميليغرام على اللتر، يعني التركيز الكتلي. احسب التركيز المولي لهذه الأيونات في الماء المعدني المدروس. إذا ثانيا حساب التركيز المولي لهذه الأيونات في المحلول. إذا بدا شنو العلاقة بين التركيز المولي والتركيز الكتلي؟ شفنا هذا الدرس، إذا قلنا التركيز المولي سي كيساوي لنا التركيز الكتلي على الكتلة المولية. إذا هذا تركيز المولي، هذا تركيز الكتلي، وهذا ولا هذه الكتلة المولية. هنا هذا التركيز ديال المحلول. التركيز ديالنا مكنرمزولوش بالسي، كنرمزولو كنديرو داك النوع بين معقوفتين كما غادي نشوفو في الدرس اللي جاي من بعد. الدرس الثالث غادي نقراو التركيز ديال الأنواع الكيميائية المداولة في المحلول. إذا هنا لأن ماشي
كيهمكم نتوما هو التركيز ديال النوع، كيهمكم فقط تعرفوا تخدموا العلاقه ما بين التركيز الكتلي والتركيز المولي. يعني تقولش حنا لازم ما قريناش هاد الفقره هادي فقط. هنا نتوما مطلوبش منكم تهضروا على التراكيز الانواع الكيميائيه، مطلوب منكم تعرفوا تدوزوا تطبقوا العلاقه بين التركيز الكتلي والتركيز المولي وتعرفوا الفرق بيناتهم. اذا التركيز ديال نوع اكس، التركيز المولي ديال نوع اكس شنو غيكون؟ هو التركيز الكتلي نسميه ام ماسيك على الكتله الموليه. اذا لو بغينا نلقاو التركيز ديال اي نوع من هاد الايونات هادو كيخصنا نكونوا عارفين التركيز الكتلي ديالو، وهذا راه متوفر لنا في هاد الجدول في هاد اللاصقه اللي موضوعه على القاروره. وخصنا ايضا نعرفوا الكتله الموليه ديال داك النوع اكس. هذه ما غتقول ما عطاوهالناش في المعطيات، ماشي مشكل، ماشي ضروري تكونوا حافظينهم، نقدروا نستعملوا في جدول الترتيب الدوري اللي عندنا في نهايه الكتاب الدراسي. دابا نبداو هاد العلاقه اللي غنطبقوها مع كل الايونات. اذا هنا غنديروا النوع ولا الايون، هنا تركيزه المولي هنا غنبداو بالايون الاول مثلا CO3 دو موان بيكربونات. اذا شنو غندير هنايا CO3 دو موان شنو غيساوي لي التركيز الكتلي ديالو ديال CO3 دو موان مقسوم على الكتله الموليه ديال CO3 دو موان. اذا نحددوا الكتله الموليه ديال CO3 دو موان. الكتله الموليه ديال CO3 دو موان شنو هي؟ هي الكتله الموليه ديال الكربون زائد 3 الكتله الموليه ديال الاكسجين زائد كتله جوج الكترونات. الكتله الالكترونات مهمله، حنا هضرنا عليها. الكتله الالكترونات مهمله ما غنديروهاش فيها، اذا غنتعاملوا معاها بحال ما عندنا الشحن. اذا عندي كربون وثلاثه الاكسجينات، اذا غادي هي الكتله الموليه ديال الكربون زائد 3 المرات الكتله الموليه ديال الاكسجين. اذا الكتله الموليه ديال الكربون هي شفناها في الكتاب غنلقاوها هي 12 والكتله الموليه ديال الاكسجين هي 16. اذا زائد 3 16 غتساوي لنا هذه 48 هي 60. اذا شنو غنجي لهنا غندير 60 والفوق غنبدا ناخذ التركيز الكتلي اللي هو 357 وكنشرح بالمليغرام غنضرب في 10 ناقص 3. اذا غادي نشوف نكتب هنا الايون بيكربونات اللي هو CO3 دو موان ونشوفوا القيمه شحال خرجت. هي 5.95 10 ناقص 3 والتركيز المولي كيكون بالمول لتر موان بزاف. وإلا بغينا نحيدو 10 ناقص 3 غتولي عندي هنا بالميلي مول، ميلي مول لتر موان زاد. إذا بنفس الطريقة الآن غادي نخدمو على النوع الثاني اللي هو SO4 دو موان. شنو غنديرو؟ بنفس الطريقة الكتلة نحيدو من هنا هادي، نحيدو هادي. إذا غنديرو التركيز المولي ديال SO4 دو موان كيساوي التركيز الكتلي ديالو مقسوم على الكتلة المولية SO4 دو موان. إذا نمشيو نحدو الكتلة المولية، إذا هادو تنشوفو القيم اللي غناخدو. إذا نحدو الكتلة المولية ديال SO4 دو موان، إذا غادي عندي وحدة ديال الكبريت مع بعض الأكسجين، إذا غتجيني M ديال S زائد 4 ديال الكتلة المولية ديال الأكسجين. إذا مشينا عند الكتاب وغادي نشوف بالنسبة للأكسجين عنده 16، إذا 4 في 16 ها هي. هنا الكبريت غادي نشوفو شحال الكتلة المولية ديالو غنبحثو على S. إذا S الكتلة المولية ديالو هي 32 غرام بار مول. إذا 4 في 16 هي 64، 64 وجوج هي 66 هي 96 غرام مول موان زان. إذا غناخدو هذه هي الكتلة المولية نديروها هنا لتحت والتركيز الكتلي غادي نجيبوه من هنا هي 10 مع ناقص بالمليغرام غنضرب في 10 ناقص 3. إذا نلقاو القيمة هي 0.104 10 ناقص 3. وبنفس الطريقة غنديرو إذا الكلوريغ Cl موان. إذا شنو غنديرو الكتلة نمسحها
إذا بالنسبة لعند السائل موان غناخدو التركيز الكتلي ديالو ديال السائل موان، الكتلة المولية ديال السائل موان. إذا هادي منحتاجوش نحسبو فيها، إذا التركيز الكتلي السائل موان هو 2.2، والكتلة المولية ديال السائل ديال الكلور غنمشيو للجدول بالترتيب الدوري. الكتلة المولية ديال الكلور هي 35.5، غنقسموها على 35.5، وهنا الفوق 2.2 ملغ نحولوها للغرام 10 ناقص 3. إذا درتوها تلقاو بأن الكلورين هي 0.129 10 ناقص 3. إذا بنفس الطريقة مثلا نعاود فلويور اف موان، إذا التركيز المولي ديال اف موان غيكون هو التركيز الكتلي ديالو على الكتلة المولية ديال اف موان. إذا هادي غنجيبوها من الجدول، فلويور هو 0.12 0.12 على الكتلة المولية نشوفوها هنا في الجدول هي 19 منساش 10 ناقص 3. إذا غنديرو هنا اف موان غنديرو التطبيق العددي غنلقاو هو 6.31 10 ناقص 6. إذا بالنسبة للنيت خاط هو NO3 موان، إذا النيت خاط هذا الفلويور هو هذا، والنيت خاط هو NO3 موان. إذا بنفس الطريقة غادي نتمو الماء ديال الجدول ديال بكل الأنواع الكيميائية. غتلقاو بالنسبة لأف موان لا صوبناها، النيترات NO3 موان إذا غادي تلقاوها هي 0.083، وتصوبوا العملية مع باقي الأنواع. كتاخد التركيز الكتلي ديالو من الجدول، كتحدد الكتلة المولية ديال داك النوع، وكتبدا تطبق العدد ديالك وتسجلها في الجدول. ندوزو الآن للسؤال الثالث، ونعطيكم هذا القيم اللي غادي تلقاو هنا تقدروا تحتاجوها من بعد. إذا غتحتاجوها في السؤال الموالي. إذا بالنسبة للكالسيوم CO2 بلس غتلقاو 1.95 على 10 ناقص 3 10 ناقص 3. إذا المغنيسيوم Mg2 بلس غتلقاو 1 في 10 ناقص 3 مول بار لتر. بالنسبة للبوتاسيوم K بلس غتلقاو 0.026 في 10 ناقص 3. وبالنسبة للصوديوم Na بلس غادي تلقاو 0.217 في 10 ناقص 3. إذا بنفس الطريقة نخدمو بهاد العلاقة هادي اللي كتعطي التركيز المولي والتركيز الكتلي. إذا التركيز المولي كيساوي التركيز الكتلي مقسوم على الكتلة المولية. الآن السؤال 3 قالك ما كمية مادة الأيونات التي يستهلكها الشخص عند شرب 20 سنتيلتر من هذه المياه المعدنية. إذا ناخذ واحد الشخص إذا شرب 20 سنتيلتر من هذا الماء المعدني، شحال كمية المادة ديال كل أيون اللي غادي يكون تناولها؟ إذا ناخذ نشوفو العلاقة باش ندوزو من عندنا التركيز المولي، باش ندوزو من التركيز المولي اللي عند كمية المادة علاقة درسوها في السنة الماضية. قلتو بأن التركيز المولي كيساوي لنا كمية المادة على الحجم، يعني كمية المادة كتساوي لنا التركيز المولي مضروبة في الحجم. التركيز المولي ديال الأيونات عندنا، الحجم اللي شربوه الشخص عندنا، إذا كيبقى لنا نديرو غير تطبيق العددي. إذا ثالثا لنحدد كمية مادة الأيونات التي تناولها هذا الشخص بعد عند شربه ل20 سنتيلتر من الماء المعدني. نعلم أن التركيز
المولي كيساوي لنا كمية المادة على الحجم، كمية المادة ديال المذاب بالضبط على الحجم. وأيضا هو التركيز ديال النوع في المحلول كتساوي لنا كمية المادة ديال هذا النوع مقسومة على الحجم. يعني كمية المادة ديال شي نوع فاش كيتواجد في المحلول كيساوي لنا تركيز هذا النوع هذا في المحلول مضروبة في الحجم في. إذا هذه العلاقة هذه من خلال هذه العلاقة وباستعمال نتائج السؤال الثاني نجد. إذا نبداو نفس الجدول غنديرو. إذا فوق الأيون إذا كيخصني نزيد خانة وحدة بحال الجدول الغرسن، إذا أنا غنزيد خانة وحدة أخرى هنا. إذا نديرو كمية المادة الموجودة في 20 سنتيلتر من الماء المالح. إذا نطبقو العلاقة هذه. إذا كمية المادة ديال أي نوع غتساوي لنا تركيز. إذا نطبقو العلاقة أن ديال أي نوع من هاد الأيونات هادو غتساوي لنا كمية المادة ديال أي نوع ديال أي أيون غتساوي لنا التركيز ديال داك الأيون، التركيز المولي ديال الأيون فاش غنضربوه في شحال هو الحجم 20 سنتيمتر. إذا 20 10 أس ناقص جوج. إذا من السنتيمتر للتر كنضربو في 10 أس ناقص جوج. إذا شنو غنبداو بالنسبة لهذا شنو غنديرو؟ ناخدو 5.95 10 أس ناقص 3 ونضربوها في 20 10 أس ناقص جوج. يعني غتاخد التركيز المولي نضربو فاش في 0.2. إذا غتاخدو هاد القيمة هادي نضربوها في 0.2. غتاخدو هاد القيمة هادي نضربوها في 0.2. غتعرفو كمية المادة اللي خداها من هاد الأيون الكبريتات. ومن بعد باش تعرفو أيون الكلورير شحال خدا غتاخدو هاد التركيز المولي ديالو ضربوه في 0.2 وغتدونو القيم هنا. النتائج اللي غتحصلو عليها هي بالنسبة للكالسيوم هو CO2 بلس واحد. بالنسبة للكالسيوم غتلقاو 11.39 في 10 أس ناقص 3 مول. يعني كمية المادة الموجودة في 20 سنتيمتر من الماء بالمول. إذا بالنسبة للمغنيزيوم غتلقاو 11.2 في 10 أس ناقص 3. بالنسبة للبوتاسيوم غتلقاو 5.2 في 10 أس ناقص 3. غتاخدو هاد التركيز المولي وتضربوه في الحجم اللي شرب اللي هو 0.2 لتر. يعني 20 سنتيلتر هي 0.2 لتر. غتاخدو هادي غتضربوها في 0.2 غتلقاو بأن الشرب كمية المادة اللي خدا هي 4.3. يعني الصوديوم 4.3. هنا 10 أس ناقص 6. 4.3 10 أس ناقص 5. هنا البيكربونات غتلقاو خدا 1.19 10 أس ناقص 3. هنا غتلقاو خدا من الكبريتات 2.08 10 أس ناقص 5. من الكلورير غتلقاو خدا 2.85 10 أس ناقص 5. من النيترات غتلقاو خدا النيترات هي هادي غتلقاو خدا 1.66 10 أس ناقص 5 مول. ومن الكلورير فلور خدا 1.26 في 10 أس ناقص 6. إذا العملية بسيطة فقط كتطبق العلاقة ما بين التركيز المولي وكمية المادة. كمية المادة كتساوي التركيز في الحجم. وهذا الشيء غادي نشوفوه بالتفصيل في الدروس المقبلة إن شاء الله.